لقينا مكان بيعمل هدول المجسمات، فقلنا يمكن ناخذ معنا واحد على البيت. فتنا لقيناهم بجننوا بجننوا، بس طولوا شهر ليوصلونا هون على دبي. بعتوهم على دبي، شهر ضلوا ووصلونا من جديد. شوفوا ال wow، شوفوا التفاصيل. شيل. شيل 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 شيل. هي مش كرة، مش كرة. يummy. بتعرف قد ايه صار لها بالفرن؟ والله ما بعرف كم ساعة. بتعرف شو هي؟ هذا فخذ مال خروف. اوف، شو عرفه؟ شو اكلتي؟ بطاطا؟ انت هم صيد مثلك قبل، هم صيد مثلك قبل. Yummy. تصير قبل الفطور. قبل الفطور. ريحة طيبة طيبة. شو عم يحكوا هدول؟ يا الله. الله عليك عباس صياد. مرات اكلها ني. Wow. مستعجل اروح اسلق. يسلم عمري، I love you. عم ورجينا مجسماتنا. هذا من الرياض لما كنا شوفوا شوفوا التفاصيل، لك حتى خواتمنا مبين. اللي سويتهم معه. اوه ماما، كثير بيشهي المنظر. بطاطا هيدي. هي خضار، خضار، جزر وبطاطا وفليفل. علوش. يا مبدعة. يسلم ماما. يا طيبة والله، عاشت ايدك. انا كمان عملت على فكرة. سلم ايديك يا عمري. هذا كان نايم وانت كنت قاعدة ناسه. انت عمري شو عملتي؟ لا. عارفه انا شو اللي عملت؟ لا هلا سويتهم من الصبح، عم نسويهم. بس انت شو عملتي؟ اكثر شيء عملتي انت. وضحينا، هو صاد الخروف، قال انا صدت الخروف. هو صاده. هو صاد، انت سويتي؟ هو صاده، انا سلخته. انت سلختي. ايوه. هو مش طبختي. ايه. سارك الشيء ما سوت. سارك الشيء ما سوت. والله يعني ساهمت، بتعرف بشو؟ بالطاقة الإيجابية أثناء الطبخ. خلاص هذا هو. هاي هو. خلاص. صراحة الطاقة الإيجابية أهم شيء. طبعا صح. ايه بعدين الطبخة أصلا الطبخة إذا كانت بنفس تعطي نكهة أطيب. بس السؤال هي شلون يعني أكلة بنفس؟ ممكن تشرحي لي؟ يعني بحب، بنفس، ب ب ب يعني أكلة منفوسة شلون؟ الله.